Salut، عالسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله عيدكم مبروك. احنا اليوم spécialement ماشيين بحذا N Optique بحذا نهلة، حاجة مزيانة على الاخر وصلتني، تبعونا في الفيديو هذا. خلطنا احنا لهنا ال N Boutique بحذا نهلة، تبعونا. بيك سي ايمون. عالسلامة، مرحبا، احنا توا لهنا بحذا نهلة. Les lunettes Ray-Ban Meta, je pense c'est une paire de lunettes très connue en ce moment. هذه génération 2. تصور، نجم نستعملوها GPS للتصوير. هذاك علاش خونا ايمن حب ياخذ حاجه، surtout هو معناها في خدمته فوتوغراف، يستحقها برشا في l'intérieur و l'extérieur، خاطر خذا ال paire qui se fonce à la lumière، تبدا blanc وكي تخرج بها تولي solaire. تنجم تسمع بها ال musique، تنجم تصور بها، ال qualité elle est superbe. مبروك عليك. كات كات، donc توا نشوفوها. هذه ال Meta نتاعنا تتشارجا في ال هاي تتشارجا في هكا تلقاها كتابة يشعل اخضر، معناها قاعدة تتشارجا. Il faut juste فيها كل شيء، تفهمك كل شيء هنا. لازم تكون عندك l'application، par contre احسن تكون عندك l'iPhone على خاطر ال qualité يقولوا خير، ولازمك télécharger l'application باش تنجم. وهذه normalement. كل شيء tu scannes وهو يتبع كل شيء، يفهمك كل شيء. هذه ال lunettes نتاعك، les caméras sont là. وتنجم تسمع les écouteurs من هنا. وتزيد حتى حاجة اخرى، ال commande كي عديناها rapidement معناها. Rapidement، كانت فيسع فيسع، même pas 4 jours. ساعات تبدا عندي en stock، mais sur commande surtout هذه تبدا تغماق وبيضة وبعد تغمق في الشمس، ça met un petit peu de temps، mais même pas 3 4 jours كانت عندي، وعندي في stock زاده. معناها اللي يحبوا يجيو لهنا N Optique في Boulogne-Billancourt، مرحبا بهم. Enfin الحمد لله يا ربي، ال lunettes وصلت. اكيد. الحمد لله يا ربي. بعد قابله للاستعمال. اكيد. خير l'utilisation. نحب نقول لك merci beaucoup على الحرفية نتاعك وعلى الاخلاق نتاعك وعلى الخدمة اللي تقوم بها. بالحق فرحان بيك على الاخر على الاخر، ما تصورش قد ايه، ومعزتك كبيرة على الاخر. عايشك والله، c'est réciproque والله. والله. عايشك. Merci beaucoup، bon courage. Avec plaisir. ميرسي.